تخيل هيك، تخيل ممكن تتداول بالعملات الرقمية بحرية تامة بدون ما تاخذ هم التسجيل بالمنصات وتثبيت حسابك وكل هاي الأمور. وشو رأيك إذا بقول لك إنه هذا الأمر مش بس بالخيال، هذا الأمر موجود كمان بالحقيقة؟ وهذا هو فيديو اليوم. إذا فيديوهاتي عم بتفيدك وعم تستفيد من محتوى قناتي، ما تنساش تيجي تدعمني ب like، وما تنساش تيجي تشترك تحت بالقناة عن طريق ال subscribe. هذا الأمر رح يساعدني كتير، وشكرا كتير لك. حلم التداول اللامركزي هو حلم حقيقي وموجود حاليا بالسوق وموجود بعالم العملات الرقمية. احنا بوقت الحالي ممكن نتداول بأي عملة رقمية بدنا اياها عن طريق منصات للتداول اللي هي من نوع منصات لا مركزية، Decentralized Exchanges. هسه بجانب هذا الأمر في كمان تفاصيل اقتصادية أخرى اللي موجودة متاحة لنا، اللي بيسموها Decentralized Finances، يعني اقتصاديات لا مركزية، يعني اللي فيها انت ممكن تربح مصاري، فيها انت ممكن تعمل تداول مصاري، تشتري امور مختلفة. هذا كله امور بدون حاكم مركزي يقعد من فوق راسك. انا اليوم بهذا الفيديو انا راح استعمل تطبيق Crypto.com DeFi Wallet. عشان تستعمل Crypto.com و DeFi Wallet انت محتاج لتلفون اللي هو ذكي، او من نوع اندرويد او من نوع iOS. okay، باللحظة اللي انت نزلت التطبيق، هاي هي اول صفحة راح تشوفها، welcome، اهلا وسهلا بهذا التطبيق. بقول لك ابني محفظة جديدة، بتعمل create new wallet، بتوافق على شروط الاستعمال. هاي طبعا Crypto.com اسمها موجود من وراء ال DeFi Wallet، فحتى لو التطبيق هو لا مركزي بضل في الشركة الموجودة من وراء هذا الأمر، فمحتاجة تضمن حالها من ناحية قانونية قدام الحكومات، فعشان هيك بتحط لك شروط للعمل. طبعا اقرأ الشروط ووافق عليهن إذا بدك. بعدين بيقول لك تحط ال recovery phrase. طبعا هاي الأمور كلياتها أمور عادية اللي أنت ممكن تشوفها بأي wallet اللي هو موجود زي MetaMask او Trust Wallet، هاي الامور المختلفة الموجودة بالسوق. باللحظة اللي خلصت هذا الامر بتحط اسم، انا حطيت مثلا اسم ال wallet عندي وليد DeFi، وبتروح على ال home. هسه انت موجود على الصفحة الرئيسية وانت ممكن تبلش تستعمل Crypto.com DeFi Wallet. فهات نشوف شو موجود هنا بالزاوية اليسار فوق، في هناك زي gauge، زي ساعة. هات نشوف شو هذا مكتوب عليه. مكتوب عليه 56. شو معنى 56؟ اوه، Ethereum gas meter. هذا بيفرجيك قد ايه باللحظة الحالية انت بتدفع رسوم للايثيريوم. لانه بتعرفوا ال Crypto.com بشكل اللي هو الاصلي انبنت من فوق الايثيريوم. لسه عم ببنوا هن البلوكشين الخاص فيهن اللي اسمه Crypto.com blockchain، بس العملة تبعتهم والاصل عندي موجود من فوق الايثيريوم. هذا بيفرجيك انه رسوم للتداول حاليا هي رسوم منخفضة، هذا امر جيد. 4.47 دولار مقارنة مع 80 دولار شفتها قبل كم يوم، بكتير رخيص. طبعا اذا بدك يكون ارخص بتروح على slow، بدك يكون اسرع بتروح على ال fast. في فرق بسيط بالاسعار بس هذا موجود. وحد هاي الساعة في هناك زي مفتاح تضغط عليه وهات نشوف شو موجود هنا. عندك protect your wallet 100%. اول اشي بتسويه هو بتعمل protection ال wallet. انا شغلت فيه ال Face ID لانه انا معي ايفون، وبعمل كمان two factor authentication لهذا الامر. حكيت عن هذا الموضوع اكثر من مرة، مش راح افوت اليوم على هذا الموضوع. اذا عندك حساب بمنصة Crypto.com الاصلية الكبيرة، انت ممكن تربط حسابك بهذا ال DeFi Wallet كمان، فعبر هذا الامر المصاري الموجودات بال app بالتطبيق ممكن توصلهن عن طريق ال DeFi Wallet عشان تستعملهن بسرعة. وبعدين بسألك اي عملة بدك تشوفها قدامك. انا مثلا بستعمل الدولار دائما لما اتداول بالعملة الرقمية، لانه كل العملات المستقرة الموجودة المعروفة الموجودة بالعملة الرقمية هي بالدولار، فعشان هيك بستعمل الدولار لانه اسهل علي احسب الاسعار. بس طبعا في اكثر من عملة انت ممكن تستعملها، من الدولار لليورو حتى الريال السعودي انت ممكن تستعملها بهذا الامر. وبعدين بسألك على الشبكة اللي انت بدك ترتبط فيها. بشكل تلقائي هي مرتبط بشبكة الايثيريوم، عشان هيك لازم يكون معك شوية ايثيريوم هناك عشان تدفع الرسوم. بس كمان انت ممكن ترتبط لشبكة ال testnet تبعت ال CRO تبعت Crypto.com، او شبكة ال testnet تبعت ايثيريوم. مثلا في كتير عملات رقمية الموجودة بس بشبكات التجربة، مش موجودة بال mainnet بالشبكة المركزية، وهيك ممكن تستفيد من وراء هذا الامر. وهذا بشكل عام. طبعا انت ممكن تبعت وتستقبل عبر هذا ال DeFi Wallet، لانه هذا عبارة عن محفظة رقمية. مثلا اذا معك ايثيريوم بدك تبعتهن، تضغط على الايثيريوم وبعدين بتقول لك send، وبتحط العنوان لوين انت بدك تبعت المصاري. اذا بدك تستقبل الايثيريوم تضغط receive، بتاخذ العنوان المحفظة اللي معك عشان تعمل receive. وامر جديد اللي ضافوه، انت ممكن كمان تشتري عبر ال DeFi Wallet. بس هذا الامر بطلب منك حساب ب Crypto.com. اذا معك حساب ب Crypto.com ال app المنصة، انت ممكن تشتري بشكل مباشر عبر ال DeFi wallet العملات اللي بدك اياها مقابل رسوم مخفضة مقارنة مع المنصة الاصلية. هذا امر جيد. عبر هذا التطبيق طبعا الآلية الاهم حسب رايي هي آلية swap. انت ممكن تعمل swap بين العملات، اي عملة اللي بدك اياها لاي عملة اخرى موجودة من فوق الايثيريوم او موجودة من فوق البلوك تشين تبع CRO. انت بتشوف كل العملات اللي بدك اياها، تعمل swap من واحدة لوحدة اخرى، طبعا مقابل اللي تدفع رسوم المعاملة بالايثيريوم. واذا بدك تعمل تشتري CRO بدك تدفع بال CRO. آلية swap أنا شايفها هي الآلية الأفضل بالعالم اللامركزية، لأنه أنا إذا معي بيتكوين أنا ليه لازم أروح عبر وسيط اللي هو وسيط مركزي وأدفع له هو رسوم عشان أعمل تحويل لعملة أخرى؟ ولهذا الأمر أنا بستعمل تطبيقات ال swap، لأنه أنا بحب الحرية، وعبر ال swap أنا عندي حرية. هذا أمر. وأمر آخر، في كتير عملات متواجدة بال swap ومش متواجدة بالمنصات المركزية، وهذا كمان أمر آخر اللي بستعمل swap. بجانب آلية ال swap أنت ممكن تساوي stake كمان عبر ال Crypto.com DeFi wallet عبر ضغط على earn. لسه الأمر اللي ما عجبنيش هون، وهذا الأمر اللي بدي ألفت انتباهكم له، خلطوا الحابل بالنابل. حطوا العملات اللي انت ممكن تساوي stake عبر ال DeFi wallet هذا بجانب العملات اللي مستعملة للاستديان. مثلا عبر ال DeFi wallet هذا انت ممكن تساوي stake لل CRO او لل Atom لعمله الكوسموس. انت شايفين بجانب كل هاي عمله ال CRO او ال Atom مكتوب up to، يعني الربح متغير اللي انت ممكن تاخده. بس بجانب العملات الثانية مكتوب هناك نسبه اللي هي النسبة اللي ما بتتغيرش. هذا الامر لفت انتباهي ورحت وفحصت شو عم بيصير من ورا. فاذا ضغطت على علامة السؤال الموجودة بالطرف اليمين فوق، هذا باخذك لصفحة اللي بيشرح لك بالضبط شو عم بيصير هون. Compound lending، فشايفين في استديان هون لهاي العملات ال BAT، ال Compound، ال DAI، ال Ethereum، UNI، USDC. هاي كل العملات اللي انت اذا عملت لها stake بال DeFi wallet هي عبارة عن انت عم تدين مصاري. Cosmos staking هي بس stake، فهي بتتغير، فهذا ما فيش فيه استديان مصاري. يرن ايرن، فالداي، يو اس دي سي، يو اس دي تي، تي يو اس دي، هاي كلها عملات اللي بتروح النواحي الاستديان. ال CRO عملتهن المحليه، وهذا نفس هذا امر بيطبق كمان على التطبيق المركزي الاساسي. اذا بتعمل stake لل CRO هو stake حقيقي وفيش فيه يعني ارباح ربوية. عشان تعمل stake بتضغط start earning، بتضغط على العملة اللي معك، مثلا بدك CRO، طبعا انا فيش معي CRO بهاي العملة، بدك تحول CRO لهون وبعدين بتبلش stake. هذا هو. واخر امر اللي حبيته بهذا ال wallet، بهاي المحفظة اللامركزيه، انت ممكن تشتري NFT وممكن تبعتهم على هاي المحفظة. عشان نشوف يعني مثلا بالحلقة السابقة لما حكينا على ال FTX، انت ممكن تشتري NFT عبر FTX وتبعت ال NFT من هناك لتلفونك عبر ال wallet التابع ل Crypto.com، وراح تشوف الصور موجودة هون والعقود موجودة هون. هذا الامر حلو جدا. هاي هي تجربتي مع Crypto.com DeFi wallet. هذا هو. اكتب لي تحت بالتعليق، هل انت من محبي ومستعملي ال DeFi ولا انت بس تستعمل المنصات المركزية؟ اكتب لي تحت بالتعليق. اذا استفدت من هذا الفيديو اعطيني like، ومن الناحية الثانية تعال اشترك بقناتي تحت عن طريق subscribe، هذا الامر رح يساعدني كثير. وشكرا كثير لك على وقتك، ومع السلامة.